بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اخدنا في الجزء اللي فات اللي هو الهارت ساوندز النورمال، وخدنا الابنورمال هارت ساوندز. هنبدأ في الجزء دوت هنتكلم على الميرمرز. احنا عندنا في نوعين من الميرمر. في نورمال ميرمر او بسميها الانوسنت او فانكشنال ميرمر، والانوسنت او فانكشنال ميرمر دي بتبقى كومون، ودي اسمعها في حوالي 50% من الاطفال الطبيعيين. الميرمر ديت اللي هي الفانكشنال بتبقى فينت وسوفت ميرمر، غالبا بتبقى ايجيكشن سيستوليك، ما عدا الفينوس هام اللي هي بتبقى كونتينيوس ميرمر. يبقى الفانكشنال او انوسنت ميرمر دي بتبقى في 50% من الاطفال الطبيعيين، بتبقى سوفت ميرمر، كلها او معظمها ايجيكشن سيستوليك ميرمر، ما عدا بتاع الفينوس هام اللي هي بتبقى كونتينيوس ميرمر. الانوسنت او فانكشنال ميرمر بتتغير تشينجينج الانتنسيتي الدرجه بتاعتها مع تغيير البوزيشن، وبتكون not associated with any cardiac dysfunction. يعني الفانكشنال ميرمر غير مصحوبه باي cardiac dysfunction. بتختلف مع الايج اوف appearance والسايت اوف ماكسيمال انتنسيتي، وايضا مع الاوريجين. الانوسنت ميرمر هنشوفها مع بعضينا الجدول دوت. ادي الجدول اللي بيوضح لي اللي هي الانوسنت او فانكشنال ميرمر. الميرمر بتاعه البريفرال بالمونري ستينوزس دي بتحصل في نيوبورن، السايت بيبقى على البالمونري اريا، الاوريجين بيبقى البالمونري ارتري. الفايبراتوري اللي هي اسمها ستيلز ميرمر بتحصل من 3 الى 8 سنوات، دي بتحصل على اللور استرنال بوردر او الايبكس، على الايبكس، والاوريجين بيكون unknown. الكاروتيد بروي بتحصل من 3 ل 8 سنوات، بتكون سوبرا كلافيكولار وسببها الكاروتيد ارتري. الفينوس هام اللي احنا قلنا بتبقى كونتينيوس، هي الوحيده الكونتينيوس، بتحصل من 3 ل 8 سنوات، بتكون انفرا كلافيكولار وسببها الجاجولار فينز. البلمونري فلو ميرمر بتحصل من 6 ل 18 سنة، بتبقى على البلمونري اريا وسببها البلمونري فالف. احنا هنا ادي الليفت ستيرنال بوردر كلها ايجيكشن سيستوليك، ما عدا الفينوس هام بتبقى كونتينيوس. ديت كانت اللي هي النوسنت او الفانكشنال ميرمر. النوع الثاني من الميرمر اللي هي الباثولوجيكال ميرمر، ودي بتبقى significant loud يعني صوتها عالي. لها انواع، ممكن تكون ايجيكشن سيستوليك، ممكن تكون بان سيستوليك، ممكن تكون كونتينيوس او دايستوليك. ودايما دي associated بحاجه اسمها ثريل. ثريل اللي هي البالبابل ميرمر. بمعنى ثريل معناها ايه؟ ان انا ميرمر محسوسه او ملموسه، وبيبقى معاها كاردياك ديسفانكشن. الكلينيكال دايجنوز بتاع الباثولوجيكال ميرمر بيعتمد على الديوريشن والسايت اوف ماكسيمال انتنسيتي اوف ميرمر. يعني اقول هل هي سيستوليك او دايستوليك، هل هي بان سيستوليك، تمام، واقول الماكسيمال انتنسيتي مثلا على ايبكس على كذا. السكند هارت ساوند هل هو نورمال ولا ويك ولا لاود ولا سبليت او نوت. بيعتمد ايضا على الفنتريكولار هايبرتروفي، في رايت فنتريكولار هايبرتروفي ولا ليفت ولا الاثنين. طب اللابوراتوري كونفورميشن عشان ان انا اشخص الميرمر، هعمل تشيست اند هارت اكس راي، هشوف فيها البلمونري بلاد فلو، واشوف الكاردياك سايز والشيب، يعني في كارديوميجالي ولا ما فيش، في ابنورمال شيب ولا لا، يعني مثلا البوتنس بوت كاردياك شيب او ايجون سايد، تمام كده، او كورين سابو، تمام. هعمل الكتروكارديوميوجرافي اللي هو الاي سي جي او الالكتروكارديوجرافي عشان اشوف فيه فنتريكولار هايبرتروفي رايت او ليفت او الاثنين. هعمل الايكو كارديوجرافي وده هو الاكيوريت دايجنوزس. زي ما قلنا ان الميرمر بتعتمد على التايم، هل هي سيستوليك ولا دايستوليك، هل هي دايستوليك او سيستوليك. بيعتمد ايضا على الشيب اللي تشينجز في الانتنسيتي،
تعتمد على اللوكيشن، هل هي على الاورطة ولا البلمونري ولا على الترايكاسبيد ولا على الميترال فالف. اول نوع مثال للسيستوليك ميرمر اللي هو الميترال فالف ريجرجيتيشن. ادي الميترال فالف هيحصل فيه ارتجاع. ايه اللي بيحصل؟ الميترال فالف هيبقى فيه ريجرجيتيشن، وبالتالي اثناء السيستول البلاد هيرجع للرايت اتريوم. تمام كده؟ ده اللي هو الميترال فالف اللي هي بنسميه سيستوليك ميرمر. هنسمع مع بعضينا السيستوليك ميرمر. دوت اللي هو الصوت بتاع السيستوليك ميرمر اللي هي بتحصل مع الميترال فالف ريجرجيتيشن. الميترال فالف ريجرجيتيشن او السيستوليك ميرمر بيستهرد على الميترال اريا اللي هي عند الايبكس ات ذا ليفت فيفث انتركوستال سبيس عند الميد كلافيكولار لاين. الراديشن بتاعها بيكون فولو الدايركشن اوف بلاد فلو. النوع الثاني من السيستوليك ميرمر اللي بيحصل مع الترايكاسبيد ريجرجيتيشن، دي زيها زي الميتر ريجرجيتيشن، بتبقى سيستوليك ميرمر، بس دي بيبقى الماكسيمال انتنسيتي على الترايكاسبيد اريا، وبيحصل راديشن فولو. هيبقى الراديشن هيبقى لأب، الراديشن هيبقى لفوق. ديت اللي هي الترايكاسبيد ريجرجيتيشن ومعاها سيستوليك ميرمر. ثالث سبب للسيستوليك ميرمر اللي هو الاورتيك ستينوزس. الاورتيك ستينوزس لما بيحصل فيه ضيق في الاورتيك فالف هيؤدي الى سيستوليك ميرمر. هنسمع مع بعضنا السيستوليك ميرمر اللي هي بتاع الاورتيك ستينوزس، ودي بتبقى بريسيدد باي كليك. هنسمع الاورتيك ميرمر ستينوزس. ديت بيحصل لها بروباجيشن فين؟ للكاروتيد ارتري مع الدايركشن بتاع البلاد فلو. دي الاورتيك ستينوزس. وقلنا الاورتيك ستينوزس اكتر مكان اسمعوا فيه على الاورتيك اريا. هنسمعها تاني. الكوز الرابع اللي بيعمل لي سيستوليك ميرمر وبيبقى مشابه للاورتيك ستينوزس اللي هي البلمونيك ستينوزس. البلمونيك ستينوزس بسمعه على البلمونري اريا اللي هي عند الرايت سكند انتركوستال سبيس، لكن هي ديت مش راديت لمين؟ للنك. ايضا من الكوزس اللي بيبقى معاها سيستوليك ميرمر الفنتريكولار سيبتال ديفكت، وايضا الميترال فالف برولابس. الفنتريكولار سيبتال ديفكت والميترال فالف برولابس، كل دول الستة كونديشنز دول بيحصل معاهم السيستوليك ميرمر. يبقى هنيجي نقول ايه هي الكوز بتاع السيستوليك ميرمر. قلنا في ايجيكشن سيستوليك ميرمر اول سبب ليها الاتريال سيبتال ديفكت اللي هو الاي اس دي، ده ايجيكشن سيستوليك ميرمر. تاني سبب للايجيكشن سيستوليك ميرمر البلمونري ستينوزس، وقلنا دي ان احنا بنسمعها الايجيكشن سيستوليك ميرمر على البلمونري اريا زي ايضا في الاي اس دي، ودي الميرمر بتاعتها بتبقى لاودر من جريد 1 لجريد 4، ومور سيجنيفيكانت عن الميرمر بتاع الاتريال سيبتال ديفكت، وممكن ابقى احس معاها بالبابول ثريل. البلمونري كومبوننت بتاع السكند هارد ساوند بيبقى ويك او ان اوديبل، غير مسموع. لو بصينا على تشيست اكس راي في حالات البلمونري ستينوزس هلاقي بروميننت بالمونري سيجمنت ماشي، ومعاها فاريبل رايت فنتريكولار هايبرتفي. الاي سي جي هيبقى فيه رايت فنتريكولار هايبرتفي ورايت اكسس ديفيجن، والايكو كارديوجرافي هيكون دايجنوستيك. تالت كوز للايجيكشن سيستوليك ميرمر زي ما قلنا الاورتيك ستينوزس، وده بيبقى بيمثل حوالي 10% من الكونجينيتال هارت ديزيز. الاورتيك ستينوزس هيبقى فيه على الاورتيك اريا، وبيبقى الايجيكشن سيستوليك بتكون هارش ورف ولوت من جريد 3 الى جريد 4،
وبسمعها على الاورتيك اريا، وبيحصل لها بروباجيشن للنك، بتطلع للنك، ودائما بتبقى مسبوقه بكليك، غالبا بتبقى مسبوقه باورتيك ايجكشن كليك. تمام ديت، وبيبقى معاها ليفت فنتريكولار هايبرتفي، ليفت فنتريكولار هايبرتفي. في اذر كوزز اللي هي بتعمل لي ايجكشن سيستوليك ميرمر، زي الانوسنت بالمونري ايجكشن ميرمر، الهيميك ميرمر اللي هي بتحصل مع سيفير انيميا وبيبقى معاها انتنس بالور، البالمونري هايبرتنشن بيحصل ايضا معاه ميرمر، البارشال انومولس بالمونري فينس ريتيرن اللي هو البي اي بي في ار، بارشالي انومولس بالمونري فينس ريتيرن، ايضا معاه ايجكشن سيستوليك ميرمر. النوع الثاني من السيستوليك ميرمر اسمها بان سيستوليك ميرمر، يعني واخده كل السيستول. اشهر كوز للبان سيستوليك ميرمر وبيمثل 25 ل 30% من الكونجينيتال هارت ديزيز اللي هي الفنتريكولار سيبتال ديفكت، يبقى اشهر كوز اللي هو الفنتريكولار سيبتال ديفكت. و90% 60% من حالات الفي اس دي بيحصل لها سبونتينيوس كلوجر من 2 الى 4 سنوات. الجريد بتاع الميرمر في الفنتريكولار سيبتال ديفكت بتكون من 3 الى 5، من 3 الى 5. الكوز الثاني اللي بيبقى معاه بان سيستوليك ميرمر اللي هو البيتانت داكتس ارتوريوزس ومعاه بالمونري هايبرتنشن، ده بيبقى فيه بان سيستوليك ميرمر، بيبقى عند السكند ليفت باراسترنال سبيس، اكتر في الصوت بتاعها هاير عن الفي اس دي، وليها فاريبل ديجريز معاها من الليفت فنتريكولار هايبرتفي بتبقى موجوده. واكتر حاجه بيشخصها التو دايمنشنال ايكو كارديوجرافي او الدوبلر ايكو كارديوجرافي والكالر فلو مابينج ديمونستريتد دايركشن بتاع الفلو اوف بلاد. تالت كوز للبان سيستوليك ميرمر اللي هو الميترال ريجرجيتيشن ام ار. الميترال ريجرجيتيشن دوت بيحصل في الاطفال عند سن 5 سنوات، وبالتالي اكتر في الروماتيك ميترال ريجرجيتيشن. البان سيستوليك ميرمر نسمعها اكتر على الايبكس، على الميترال اريا. الميرمر بتكون هارش ولاود وبروباجيت للاكزيلا، يبقى الميرمر بتاع الميترال ريجرجيتيشن بروباجيت تو الاكزيلا، وفيها فاريبل ديجريز من الليفت فنتريكولار هايبرتفي، والايكو كارديوجرافي بيكون دايجنوستيك. رابع بان سيستوليك ميرمر اللي هي الترايكاسبيد ريجيرج. الترايكاسبيد ريجيرج دوت احنا بنسمعه على الليفت او رايت لور ستيرنال بوردر، بيكون تحت سماع الفي اس دي، والميرمر بتاعته بتكون بان سيستوليك ميرمر. غالبا مع الترايكاسبيد ريجيرج بيبقى فيه هيباتوميجالي، وهيبقى فيه انجورجد بالسيتنج نيك فينز، هلاقي الاورده بتاع النك منتفخه وبلسيتنج، يعني بتعمل بلسيشن. تمام. وفي فاريبل ديجريز من الرايت فنتريكولار هايبرتفي، وايضا اشخصه عن طريق الايكو كارديوجرافي. كده احنا خلصنا انواع اللي هي السيستوليك ميرمر، قلنا في منها ايجكشن سيستوليك ميرمر وفي بان سيستوليك ميرمر. النوع الثاني من الميرمر اللي هو احنا بنسمعه مع الاورتيك ريجرجيتيشن اللي هي الدايستوليك ميرمر. لو حصل ارتجاع في الصمام الاورطي هيحصل البلاد ينزل لمين؟ للفنتركلز، هيحصل له رجوع تاني للبلاد على الفنتركلز. تمام كده، وهيبقى يعمل لي دايستوليك ميرمر، وبيحصل له بروباجيشن لمين؟ للليفت ستيرنال بوردر، بيحصل له بروباجيشن عند الليفت ستيرنال بوردر. هنسمع اللي هي الدايستوليك ميرمر بتاع الاورتيك ريجيرج. هنسمعها مرة أخرى. الكوزز الأخرى بتاع الدايستوليك ميرمر اللي هو البالمونيك ريجرجيتيشن، الميترال ستينوزيس اند ترايكاسبيد ستينوزيس. نوع الميرمر اللي هي الكونتينيوس ميرمر، أمثلة ليها البيتانت داكتس ارتوريوزس
وقلنا البيتنت داكتس ارتريوز ده عبارة عن كومون ديزيز بيحصل في حوالي 10% من كل الكونجينيتال هارت ديزيز. بيبقى فيه ضغط ما بين الاورطة والبلمونري ارتري. اللارج بي دي اي بتبقى معاها significant left to right shunt، تمام، وبيبقى معاها arterial pulsation وبروميننت، بيكون بروميننت. other cause of continuous murmur حاجة اسمها البيتنت داكتس لايك ديزيز، ودي بتيجي سؤال شفوي للماجستير والدكتوراه. ايه هما البيتنت داكتس لايك ديزيز؟ اول حاجة الاورتيكو بالمونري سيبتال ديفكت، ruptured sinus of valsalva. رقم 3 coronary arteriovenous fistula. رقم 4 apparent left coronary artery with massive collaterals from the right coronary. في الحالات ديت مشابهة، بيبقى فيها abnormal arteriovenous communication مش عن طريق الدكتس. بيبقى مشابهة للبي دي اي، بيبقى فيها continuous murmur لكن فيها big pulse pressure. وقلنا الديزيزز اللي هم الأربعة اللي هو الأورتيكو بالمونري سيبتال ديفكت، ruptured sinus of valsalva، coronary arteriovenous fistula، apparent left coronary artery with massive collaterals from right coronary. بفرقها عن البيتنت داكتس ارتريوزس عن طريق التو دايمنشنال ايكو كارديوجرافي والدوبلر والكالر فلو مابينج. تالت كوز للكونتينوس ميرمر الترانكس ارتريوزس. الترانكس ارتريوزس بيبقى ساينوتيك كونجينيتال هارت ديزيز. الانست بتاع الساينوز بيكون فاريبل وممكن ديليد للتشايلد هود. بيبقى فيه ايجكشن سيستوليك ميرمر او كونتينوس ميرمر. ممكن لما يبقى كونتينوس ميرمر ما يبقاش معاه ساينوزس، وممكن يكون البرزنتيشن هي الميرمر. هيبقى معاه كارديوميجالي كونجستيف هارت فيلير، ممكن يؤدي الى ديس في الانفانسي، وبشخصه عن طريق الايكو كارديوجرافي. رابع كوز للكونتينوس ميرمر اللي هي الفينوس هام. الفينوس هام دي بتبقى النوسنت ميرمر، بيحصل تربلنس للبلاد في الجاجولار فينس سيستم، هيؤدي الى كونتينوس ميرمر. اسمعها على النك وعلى الانتيرور ابر تشيست، والانتنسيتي بتاعتها ممكن تزيد او تقل، وبتتغير مع البوزيشن بتاع الهيد. لو عملت لايت كومبريشن للجاجولار فينس سيستم، دوست على الجاجولار فين في النك، يؤدي الى ديكريز او اختفاء لهذه الميرمر. في ميرمر بقى كونتينوس بتبقى معاها سنترال ساينوزس، زي مع البلمونري اتريزيا، ترايكاسبيد اتريزيا، تمام. ليه؟ لان المين بريزنتيشن مش هنحطها مع الميرمر بقى هنا، لان المين بريزنتيشن بتاعها بيكون سنترال ساينوزس وليس الكونتينوس ميرمر. اخر حاجه هنتكلم عنها اسمها الدبل ميرمر. الدبل ميرمر، الدبل ميرمر هيبقى فيها سيستوليك اند دايستوليك ميرمر، اللي احنا قلنا ممكن تكون مثال ليها اللي هي الهولو سيستوليك او بان سيستوليك. مثال ليها الفي اس دي والاورتيك ريجيرج، بيبقى بان سيستوليك وايرلي دايستوليك ميرمر. الاطفال فوق سن 5 سنوات عنده روماتيك دبل ميرمر، اللي هو عنده دبل مايترال ليجن وعنده دبل اورتيك ليجن، ديت اللي هي الدبل ميرمر. كده احنا خلصنا الميرمر، عرفنا ايه هي انواع الميرمرز، عرفنا الديجريز بتاع الميرمرز. وبعد كده لما ناخد كل ديزيز كونجينيتال هارت ديزيز على حده، هنقول ايه الميرمر بتاعته فين، الماكسيمال انتنسيتي فين، الكاركتر بتاعتها بتكون ازاي، والريليشن تو بوستشر او البوزيشن.